انت عايز تروح مصر ليه؟ عشان خاطر اشوف اهلي واشوف ابويا واشوف امي واشوف صحابي اللي وحشني. بلدي وحشاني برضه، بلدي وحشاني برضه. اشوف ابني اللي بيكبر كل يوم قدامي. متجوز؟ متجوز بقالي سنتين. جيت بعد ما اتجوزت على طول. وابنك يعني اتولد وانت هنا ولا انت كنت لسه في مصر؟ لا كنت لسه في مصر، كان عنده شهرين ونص، كان لسه لحمه حمراء. كان نفسي اشوفه يكبر قدام عيني كده، كان نفسي اشوفه يكبر قدام عيني كده. كان يعني لما بيجي دلوقتي الجماعه بيكلموني في البيت، هو بيقول لي يا بابا انا عنب الدم، انا عنب الدم. كان نفسي اشوفه بيكبر قدام عيني كده، اشيله زي ما كنت بشيل ولاد اخواتي. انا عندي اخ شغال كان بيبات بره على طول، فاولاده كانوا متعلقين بيا يعني اكتر من ابوهم. كانوا يشوفوا ابوهم ما بيروحوش لابوهم يجوا ليا. دلوقتي العكس، كما تدوني تدان. دلوقتي ابني بقى يجري على اخويا، ولما يجي يكلمني كده كفايه بس كلمه بابا مني دي، بس كفايه بس كلمه بابا مني دي بس. الله اعلم لما اجي انزل بقى كده هيعرفني ولا مش هيعرفني، هيفهمني ولا مش هيفهمني، هيعرف اللي انا ابوه ولا هياخد وقت على ما يفهم. اخويا كان بيزعل من حاجه زي دي لما اولاده يجوا عليا انا وما بروحش ليه، مع انه كان بيبات بره بس بالاسبوع. امال انا اللي متغرب بقالي سنتين، فمش هيعرفني. والله اعلم هننزل امتى، لسه ما حدش عارف الخير فين، هننزل امتى هنا.